عالسلامة البنات، نهاركم زين وطيب ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بالبنات الجدد اللي التحقوا في القناة، ومرحبا تاني بالمتتبعات تاعي القدم. اليوم البنات دونك هاد الشيء اللي نشاركو معكم اليوم هذا صورته ديجا ديمانش ديرني باسكو مع الخريف قربوا كامل، دونك ان بتي رونجمون ان بتي تري تو، وقلت علاش لا نشارك مع البنات، على بالي تحبوا سو جور دو بارطاج. دونك تشوفوا معايا افكار بسيطه ترتبوا بها المطبخ، ويعني اللي دائما تخليه منظم ومرتب وبلا ما تصرفي اوكان سنتيم، يعني افيك ان ريسيكلاج نقدروا نعاودوا نستعملوا الشيء اللي كان عندنا اوليو اللي نرميوه. دونك فلا نخليكم تتبعوا معايا. لاستوس الاولى البنات وهي بور لي بو ديبيس، التوابل تاعنا. دونك انا كي كنت في المغرب، كي كنت في تونس في الجزائر، دونك ما كانش نهار يعني رحت فيه وما جبتش معايا التوابل، و جو بونس جو سوي با لا سول، كامل نحبوا نجيبوا معنا التوابل اي تو، سورتو البنات اللي يحبوا يطيبوا. دونك فوالا لا علينا، قلت لكم دونك كاين لي ساشي تاع التوابل اللي نشريوهم هنا من فرنسا. ديجا كل تابل وعنده اسمه. باغ اكزومبل اللي نجيبو معانا من المغرب ولا من الجزائر ما كانش الاسامي بس كنشريو بالميزان. دونك فوالا انا الفكره اللي حبيت نعطيكم ودائما اللي نديرها، وليو يعني دامبريمي ولا اشتي دي تيكات شير، ولا كي تجيبوا لي ساشي تاعكم قبل ما ترميوهم قصوا الاسم تاع التابل ولصقوه على البوكال تاعكم. اون ايدي سامبل براتيك ايكونوميك، و ميم طون يعني ما نخلطوش بين التوابل تاعنا. انا واحده من الناس دي فوا يتخلطوا لي التوابل بين ايبيس تاع كفته ولا تاع طاجين ولا تاع كسكس، يعني كاين توابل ما نقدروش نفرقوهم، كاين دي زيبيس معروفين، وكاين درك الله يبارك في الاسواق التوابل راهي كل اذواق وكل الوان. دونك فوالا اون ايدي سامبل اي براتيك. الفكره الثانيه البنات قلت لكم الاولى تقصوا اسم التابل على الكيس تاع التابل تاعكم ديريكتومون قبل ما ترميوه، و ميم طون سي جويو سي كولوري، وتفرقي التوابل تاعك منين تحبي تجي طيبي، كيما هكذا ايبيس كفته ولا ايبيس بور كيباب ولا كوما الكمون. ولاستوس الثانيه دونك لي بو تاع لا كونفيتور اللي دائما نغسلهم وننظف فيهم ونشفهم ونحط فيهم التوابل تاعي. في اوائل القناه سبق وشاركت معكم سو جونغ داستوس، سواء بالبو دو نوتيلا ولا بلي بو دو لا كونفيتور. دونك فوالا، وهاد لي زيتيكات شريتهم من جيفي يا لونطون ديجا، غير نكتب اسم التابل ونلصقو. وقلت لكم يعني لو بوت من هاد الفكره باش ما يتخلطوليش التوابل تاعي. كاين لو بيمون روج، كاين لو كوما، كاين زعفران، كاين يعني توابل نقدر نفرقهم كيما الجلجلانيه، زريعه البسباس، السينوج، حبه حلاوه. وكاين توابل يعني ما نقدروش نفرقوهم لا من الذوق ولا من اللون. دونك فوالا ان شاء الله الفكره تعجبكم. Une fois donc je finis de classer mes pots، نلصق هادوك لي زيتيكات قلت لكم كل تابل نحط له اسمه باش ما يتخلطوليش. كيما هادو لي بروميي بوكو هادو شريتهم من جيفي يا لونطون ديجا، عندي منهم بزاف حاطه فيهم التوابل. والثانيين ما شريت والو، قلت لكم جي ريسيكلي تو سكي بو دو كونفيتور بو دو نوتيلا، ويعني استغليتهم وما خسرت يعني حتى سنتيم. قلت لكم يعني الهدف من هذا لو بارطاج يعني اعاده تدوير واش عندنا في الدار، علاه يعني نخسروا نعاودوا نشريو. وميم بور لي زيتيكيت او ليو دامبريمي ولا تروحي تشريهم على برا سي ان بو شير، سورتو لي بوكو اون فير ايسي اون فرانس سي ان بو شير. دونك فوالا، ومن بعد جو كلاس دون دو باك، الاول اللي نحتاجو يعني كل يوم، والثاني يعني جوست اون فوا بار سيمين ولا اون فوا دون 15 جور. دونك نحطهم جو كلاس دون بلاكار et c'est rangé et c'est bien propre.
كملنا دركا مع لو ريسيكلاج. نجيو نشوفو كوتي رانجمون اي سات فوسي بور لي تيروار. لا بيت نوار بور توت لي فام وانا وحده فيكم. التيروار تاعي كانت حالته حاله اي سورتو جيم بيان فير دي غاتو يا شاك فوا غير نرمي وكل شيء مخلط في بعضها. ابري قلت بوركوا با جي ريكوبيري توت مي بواط اون بلاستيك باسكو الماكله تاعي نحطها دون دي بوكو اون فير يعني في علب زجاجيه والبلاستيك قلت علاه نرميهم بوركوا با نستغلهم في حاجه تنفعني. دونك حطيتهم في التيروار وهذا مخليته غير بور لي اكسسوار باتيسري غاتو ميدوي ميمول مي بوشادو اي تو سا او ميم طون منظم. جي كلاسي بار كولور اي بار تاي اي فريمون جاني قجر هايل منظم اي مرتب اي سا دون اونفي دو فير دي غاتو. دونك البنات شفتوا معايا البروميير تيروار مخليته غير لي زاكسيسوار باتيسري غاتو وهذا كوتي ديكو يعني الحوايج اللي نستعمل كامل للديكور تاع الطاولات. كما تشوفوا لهنا جي ريكوبيري لي بواطون بلاستيك تاع لي غلاس دونك نقيتهم واستعملتهم وشفتوا يعني جاوني بيل بوال مع التيروار. لي كوكياج دو مونبوليer سوفينير تاع مونبوليer دو لا غروند موت. j'adore les coquillages pour décorer mes tables. لهنا هادو pour rattacher mes serviettes et tout. J'ai pris les petits sacs, je sais pas comment on appelle ça, en arganza. شريتهم من اكسيون لميت فيهم mes petites pinces pour attacher mes serviettes parce que عندي اشكال وانواع وصغار ودائما يتوضروا لي. Et bah du coup j'ai tout classé في هاد les petits sacs فريمون ومنين نحتاج نجبد على حسب اللون وعلى حسب لا ديكو اللي رايحه ندير. دونك لي بواط تاع الفيغو روشي اوسي دونك جي تو ريكوبيري حطيت فيهم الشمع حطيت فيهم لي فلور بور ديكوري مي شومان تابل. Et voilà donc mon tiroir est bien rangé bien propre et même bien coloré. واي حاجه هكذا سي نحب ندير نديكو التابل عندي كل شيء قدام عيني ما يتغبر يتوسخ نعاود ننظفو نقيه. Et voilà, mon tiroir est bien rangé et bien classé. نرجعوا دركا نشوفوا القجر الثالث تروازيام تيغوار اللي مخلياتو بور لي مول. يعني اكثر حاجه تقلقني هاد لي مول اون سيليكون. كنت حطيتهم في واحد دون اون غروند بواط اون بلاستيك وكانت ثقيله عليا حطيتها في الخزانه وشاك فوا نحب نجي ندير ان غاتو نعاود نجبدها ونعاود وكامل يتخلطوا لي. ابري جو مي سوي دي الي سي بون نحيت هذيك لا بواط حطيت فيها لي برودوي دو ميناج ومن بعد قلت ايمي مول جو في لي كلاسي هكذا واحد ورا واحد كوم دي ليفر دون اون بيبيوتيك او ميم طون مع نحل التيغوار يبانوا لي يعني بيان كلاسي بالاشكال وبالالوان. وهذوك لي باني قلت لكم توجور مع لي باني تاع جيفي كانوا عندي ديجا من قبل حطيت فيهم مي تورشون دو كوزين اي مي تابليي ولو دارني باني روز لميت فيه لو ريست دو مي مول. اي فوالا مون تيروار اي بيان رانجي اي بيان بروبر. Et pour finir les filles, donc le dernier tiroir, مخلياته pour la pause café, tout ce qui est sous-tasses, les tasses de café, les tasses de thé, هكذا يجوني ضياف ولا même pour moi قهوة العصر عزيز عليا, même هكذا pour filmer ou la prendre des photos. Ou des fois j'organise un café gourmand avec mes amis, avec mes copines, donc tiroir تاعي bien rangé, bien classé. Donc voilà البنات ان شاء الله كنتوا استفدتوا من هذا لو بارطاج ان شاء الله تديو افكار وانا نقول لكم à très bientôt ان شاء الله. باي باي.